بسم الله الرحمن الرحيم. ويانا الشاعر المليون ميثم السماوي بعد غيبة دامت يمكن اسبوعين. قد اخر فيديو اسبوعين مو؟ الله والله مرن عليه 100 سنة، دامت اسبوعين، وهاي المرة يرجع لكم بقصيدة على الصداقة والخوة، فليتفضل مشكورا. تفضل استاذ ميثم. انت الحبيب الروح. الله، انت الحبيب الروح، انت حبيبي، كان عندك جناحات تعوفني حبيبي. الله، على صوتك بس بلا زحمة. انت الحبيب الروح. ايه. انت حبيبي، كانك عندك جناحات تعوف حبيبك وتروح. اتمنى مثل الناس ما القي مثلك، عفت الناس هواية بس ما القي مثلك. شنو اللي غيرك هواي وشنو اللي غيرك انت؟ انا وياك حبنا هواي، ما حد يغيرنا انت، بس اكو شيء بيناتنا وتعرفني ليش. انا احبك ما احب غيرك وتقولي ليش؟ لان طبعك طبع يا ناس، طبعك انت حتى تدوخ العالم ما تدوخني انت. لو انت مثل الناس، لو انت مثلي، انعجبت بصوتك وايد بس ما القي مثلك. شنو انت وشنو يا ناس؟ شنو انت؟ الله، ايش علمك بالحب انت؟ وش علمك بي انت؟ صارت علي هواي ينغبت عني، اتمنى مثل الناس ما القي مثلك جمال. الله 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 يا اخي والله راقي، والله العظيم. يعني انت الصورة وانت الحياة وانت قمر. الله، اتمنى مثل الناس ما القي مثلك. انت العفتني وضاع مني، خسران خسران بالعمر هواي. يا شفتني بس تتندم على روحك، يا روحك انت. اتمنى مثل الناس ما القي مثل جمالك انت. الله. ميثم، ذيك المرة حكيت لي على البنا هذا اللي عذبك ولوعك، شلون اعطيتني قصيدة بالمحل عليه؟ لا بالخوة، بالخوة، على عيني وراسي، بالخوة، على عيني وراسي. عتاب عتاب على كل بن، مو علي، مو علي، لا على كل بن عتاب بالخوة، عتاب هيك عتاب، مجرد عتاب، لا جيب اي طاري، عتاب. ما اريد اعاتبك هواي، ما اريد اعاتبك. الله، اعاتب كل الناس بس انت ما اريد اعاتبك. بس ما جيت انت ويا عدل وتقول لي ليش بيك؟ ما تدري بيا حسيت هواي، يلعفتني انت. اتمنى مثل الناس ما القي مثلك انت، بس خطايا انت وانت روح انت. تالي ما تالي تضحك علي وتقول لي ما القي مثلك انت. الله، هاي حسرة، هاي من طقيت على رجلك هاي بحسرة قلبي. والله العظيم انا حاسس بيك ترى، حاسس بيك. اي بعد، على فكرة بعد يعني صارت اللي ببالي واللي بباله، بس هي بعد ما يفيد الحكي وياك. الله وكيل. الله كريم. اقول لك مثل ما دريت رحومي هسه خابرناه وجاي من الهند وهسه بالنجف. خوش. فقال له خابره، قال لك اريد قصيدة بعد انت بكيفك، عتاب غير مرة حسين، شوق. انت مو قلت له ابعث لك هسه؟ مثل ما قلت لك غير مرة. ها. والحسين انت تعبان ما خلق بك خير ودله، يوما ان شاء الله ولا هاي بك خير ودله. بس اريد اكون يعني هاي القصيدة تجي هزه خلي رحومي يفك حلقة. ايه والله والحسين هو لازم يفك حلقة. مثل ما قلت لك ضل صافي هسه داخل من خابرني داخل عليه هسه ضل صافي. اي لا هو انا قال لي وداه رسالة، قال لي شنو يعني ما استحمل، يقول لي راح بروح منشط. بعد قلب حسوني اترخص انا بعد راسي.